السلام عليكم خاوتي، هذه رسالة خاوتنا الزبائن. هذه partie la gaine ما في نوصل بها تشوف انا كي تحكي يقولوا جيب لي la gaine qualité هكا هكا، ما يجيبلكش. بعد كي يجيب لك qualité هذا الاخر في السوق، كي تجي نقول له عاودو ولا كيفاه، يقول لك كيفاش هذا. هايك la gaine تاعك لبس عليها لبست جاد. هاي ما قرينا ننصحو بها هذه في الساس. هذه في ال vingt عقد تبقى هي هي تعوجت تعقب على برويطة ما يصير والو. وان شاء الله تكون وصلت الرسالة. خاوتنا زيدو شوية في الدراهم خير ما تجيب la gaine تاعك وترميها. وهذه qualité ديانا كي ديرها في البيطو ياكلها، يعني بعد ياما تبقى يبقى الخيوط جايزين وحدهم. هيا السلام عليكم.